هذه بعض الأمثلة على ال probability density. مثال الأول the phase shift x in phase shift keying is a random variable and has the following distribution function. طبعا هنا ال phase shift عندنا بال PSK سمينا x وهو متغير عشوائي random variable وله ال probability density function هذه fx. لاحظوا هنا ال f capital letter لأنه هذه هي distribution function اللي هي بس راح نشوف هي عبارة عن CDF cumulative distribution function. تخضع لهذه المعادلة هي صفر لما تكون x أقل من صفر، وهي x على 2 لما تكون x بين الصفر والاثنين، وهي 1 لما تكون x أكبر من 2. المطلوب هو الأول find the average of the phase shift يعني ال expected value، والمطلوب الثاني هو ال variance. كيف نحل هذا النوع من المسائل؟ The average of random variable is the expected value of x، بما أنه الفيز شيفت هو بالبي اس كي هو random قيمة عشوائية، فإذا الافريج المعدل هو ال expected value أو أيضا يسمى المين ميو، وهو يخضع لهذه العلاقة EX of x أو ميو هو في الحقيقة تكامل بين ناقص infinity والinfinity x fx of x dx. إذا تلاحظون أن هذه ال fx هي عبارة عن f صغيرة lower case small letter، في حين المعطى بالسؤال هو capital letter. هذه هي CDF capital letter، والحرف الصغير fx معناها PDF، where fx بالحرف الصغير is the PDF. therefore we need to find the PDF. لازم نوجد ال PDF من ال CDF المعطى في السؤال. العلاقة بين PDF وال CDF مثل ما عرفنا هي اشتقاق، يعني مشتقة CDF بالحرف الكبير هو ال PDF، وتكامل PDF طبعا بالعكس يكون هو ال CDF. So اللي يهمنا هنا هو ال PDF is the derivative of the CDF، هو مجرد مشتقة لل CDF اللي هو معطى في السؤال. فراح نشتق هذه المعادلة راح نشتق مشتقة هذه المعادلة، إنه راح نشتق. طبعا هي فيها 3 معادلات أو فيها 3 أجزاء، الصفر وإكس على 2 والواحد. فمشتقة الصفر هي صفر لأن مشتقة الثابت هو دائما صفر، يعني لأنه هذا ثابت ما يتغير مع الإكس فهو صفر. هذا إذا كانت إكس أقل من صفر. طيب إذا كانت إكس بين الصفر والاثنين فالمشتقة هي راح تكون إكس على 2 مشتقتها 1 على 2 بالنسبة لإكس، وبالفترة إكس أكبر من 2 في هذا الجزء راح تكون المشتقة الواحد اللي هو الثابت ما يتغير مع الإكس. إذا ما دام ما يتغير فالديريفيتيف مالته صفر أيضا لأنه لا يتغير مع الإكس. فلذلك صار عندي هذا هو ال PDF. طبعا ببساطة تلاحظون هنا عندي صفر وهنا أيضا عندي صفر، فمعناها أنه يكون صفر يكون عندي فقط قيمة نصف فقط اللي هي بين الصفر والاثنين، أما في بقية الحالات فهي دائما صفر. فال PDF fx of x small letter هو إما نصف لما الإكس تكون بين الصفر والاثنين، يعني أكبر من الصفر وأقل من الاثنين، أو تكون صفر فيما عدا ذلك. طبعا هذا توزيع يسموه uniform distribution مثل ما تشوف على الفترة بين الصفر والاثنين. الآن راح نبدأ بالمطلوب الأول وهو الأفريج ال expected value وهي المين أيضا. فالمين أو ال expected value اللي هي الأفريج يساوي حسب القانون تكامل من ناقص infinity plus infinity x PDF مضروب في ال PDF بالنسبة ل x التكامل. احنا نعرف انه بين يعني بناقص infinity plus infinity نعرف انه الدالة هي اصلا بين الصفر والاثنين فقط فيها قيمة، فيما عدا ذلك otherwise هي صفر. لذلك أنا أكامل فقط بين الصفر والاثنين. قيمة الدالة fx بين الصفر والاثنين هي نصف، فمجرد أعوض نصف، وطبعا الإكس اللي هذا موجود أيضا نضربها في نصف فيصير x على 2 dx، كأنما هو تكامل x على 2 dx. طبعا نتيجة التكامل هي x squared by 4 between 0 and 2 ويساوي لي 1 بالأخير.
إذا نعوض الاثنين وبعدين ننقص من الصفر فيطلع عندي واحد. هذه هي التكامل اللي يطلع لي المين فاليو واللي هي الاكسبكتد فاليو. المطلوب الثاني هو الفاريانس. الفاريانس سيجما سكوير. يعرف الفاريانس على أنه expected value of x minus mu square ويساوي integration minus infinity plus infinity مكان ال x هو x minus mu square multiplied by the PDF fx of x والتكامل بالنسبة لل x dx. طبعا هذا هو second central moment لأنه central لأنه لازم يكون central يعني x minus mu second لأن المرفوع للقوة 2 فهو second moment second central moment اللي هو سيجما سكوير. احنا نعرف انه ال PDF f of x has values only in the range 0 to 2 وبالتالي ما يحتاج نسوي تكامل من ناقص infinity ل plus infinity. وأيضا اللي نعرفه أنه الميو هي واحد وبالتالي راح يكون التكامل عندي من الصفر إلى الاثنين فقط. وطبعا القيم من الصفر للاثنين قيمة ال fx of x شنو هي كانت نصف مثل ما شفنا قبل شوية فقط بين الصفر والاثنين هي نصف وعليه نعوض النصف اللي هو constant يطلع خارج التكامل واللي يبقى عندي العفو هنا يطلع عندي خارج التكامل لأنه ثابت وليس متغير بالنسبة لإكس يبقى عندي x minus 1 سكوير هذه متغيرة مع الإكس نكاملها بالنسبة للإكس. تكاملها طبعا هي قبل لا نكاملها لازم نفك هذا المربع مربع الفرق بين حدين x سكوير minus 2x plus 1 بعدين نكامل الإكس سكوير تكامل x to power 3 divided by 3 ال 2x تكاملها 2x سكوير by 2 الرفع الأس إلى زائد 1 على الأس الجديد والواحد تكاملها بالنسبة لإكس هي x ولا زالت عندي حدود التكامل بين الصفر والاثنين. نعوض الاثنين ونطرحها من الصفر طبعا الصفر قيمة كلها صفر لأن كلها بها x فنعوض الاثنين يطلع عندي هذا الرقم 8 على 3 ناقص 4 زائد 2 اللي هو طبعا النصف لا تزال خارج القوس وبعدين يطلع عندي 8 ناقص 12 زائد 6 على 3 اللي هو 2 على 3 تحديدا مضروب في النصف هذا اللي كان أصلا خارج القوس فيطلع عندي سيجما سكوير هو 1 على 3. هذا المثال الأول كيف نطلع ال PDF من ال CDF عن طريق الاشتقاق. العلاقة هي اشتقاق مثل ما شفنا وبعدين من ال PDF نقدر نطلع كل شيء ولهذا قلنا أنه ال PDF هو أهم من ال CDF. يعني إذا عندي مسألة بها CDF لازم أطلع ال PDF حتى أقدر أطلع المين والفاريانس وهاي الأمور. طيب مثال ثاني question 2 if a continuous random variable x represent noise and has a normal PDF defined as n1 normal 1 3 هذا التعريف مهم جدا n1 3 له معنى. المطلوب find the following probability of x2 equals 2 and probability of x between 2 and 3 greater than 2 and less or equal 3. أول معلومة نعرفها عن هذه ال random variable أنه normally distributed يعني Gaussian random variable. طبعا هذا noise في هذا المثال. المعلومة المهمة جدا اللي نعرفها عن Gaussian distribution من التعريف Gaussian normal or distribution are these its PDF follow Gaussian function which is as follows إنه ال PDF مالته small f x of x is 1 over square root of 2 pi sigma square e to the power minus x minus mean square divided by 2 sigma square على شرط أنه x معرفة أنه هي n of mean and sigma square. I tell the means x is defined as normal variable with mean mu and variance sigma square. فإحنا من منطوق السؤال نعرف أنه هو معرف على أنها n of 1 3 معناها المين أكيد راح يكون الميو واحد في هذه المعادلة المين واحد والسيجما سكوير اللي موجود في هذه المعادلة هو 3 فبالتالي probability of x يساوي x اللي هي من ال PDF مباشرة نعوض بهذه المعادلة PDF
مكان الإكس راح نخلي القيمة اللي نريد نوجد عندها الاحتمالية، وهي px of x راح يكون عندي 3 هنا، العفو px يساوي 2، الإكس تساوي 2، بمكان x نخلي 2، وهنا المين 1 والسيجما سكوير is 3، فيطلع عندي تقريبا 0.195. طبعا هذا النويز هو random variable normally distributed random variable fx of x يكون بهذا الشكل. المين مالته يساوي 1 معناها السنترال أعلى قيمة طبعا هو بيل شيب Gaussian بيل شيب، المين مالته عند الواحد يعني أعلى قيمة تكون عند الواحد، وكان المطلوب أنه نوجد الإكس تساوي 2 اللي هي هذه، هي هاي النقطة بالضبط probability of x تساوي 2 واللي هي 0.195. المطلوب الثاني من السؤال هو probability of x أكبر من 2 وأقل من 3. هذه بالنسبة لل probability density function معناها أنه أنا أريد أوجد هذه المساحة الarea. This area represents probability of x greater than 2 and less than or equal 3. فكيف أوجد هذه المساحة بالضبط؟ طبعا بالرياضيات حتى أوجد هذه المساحة أسوي تكامل لهذه المعادلة اللي هي PDF fx، لأنه هذا الواي هو fx PDF بالنسبة للمتغير الإكس اللي هو x اسمه هنا التكامل، حدود التكامل تكون بين 2 و 3 integration from 2 to 3. وبالضبط هذا اللي راح نسويه، لكن للأسف هذا التكامل لا يمكن حله بالرياضيات لأنه في x تربيع. Unfortunately this integration is unsolvable, therefore table method is applied. هذه إذا تلاحظون هذه المعادلة نقدر نبسطها ونستخدم جداول Q function اللي عرفنا أن Q function هو complementary function اللي هي integration from x to infinity. يعني الحقيقة ال Q function هي مثلا Q of 2 معناها integration من الاثنين إلى الانفينيتي، هذا هو الخط، هذا هو ال Q of 2، وال Q of 3 هو integration من ال 3 to infinity. راح نعرف هذا ال Q بس على شرط أنه هذا يكون المين مالته عند الصفر يعني standard normal والvariance مالته 1. We know that Px of x greater than x is Q of x in one condition that it's normal standard distribution، معناها المين صفر والvariance 1. و Q of x طبعا جداولها موجودة مثل هذا الجدول، يعني نجدها من الجداول، لكن المشكلة إنه إحنا ما عندنا normal standard normal PDF. الحقيقة ال PDF عندنا هو 1 المين والفاريانس 3. طيب ما هو الحل؟ فإذا الحل هو ممكن أن نستخدم هاي العلاقة أن probability of x of greater than x is Q of x minus mu divided by sigma. يعني في هذه الحالة راح يكون مكان ما نكتب probability Q of x نقول Q of x minus 1 divided by square root of 3. ليش؟ لأنه هذه not normal standard distribution. طيب فنجي نحل هاي المسألة. طيب كيف نوجد هذا x أقل من 2 أكبر من 2 وأقل ويساوي 3؟ نقدر نجزئها جزئين. الجزء الأول هو أنه probability of x أكبر من 2 اللي هو من 2 إلى الانفينيتي، ونوجد ال Q of x اللي هي x of 3 يعني أكبر من الثلاثة. شنو اللي راح نستفاد منه؟ أنه لو طرحنا px greater than 2 ناقص px greater than 3 تطلع لي فقط هذا المثلث، هاي المساحة فقط تطلع لي هاي المساحة بين 2 و 3 واللي هي بالضبط المطلوبة probability of x between 2 and 3. ف probability of x between 2 and 3 هي في الحقيقة ممكن نجزئها جزئين، probability of x greater than 2 مثل ما شفنا بالشكل minus probability of x greater than 3 واللي هي بالضبط Q من ال Q function Q of 2 هنا ال x نخليها 2 ناقص المين على السيجما وناقص ال Q of و probability of x greater than 3 هي Q of 3 ناقص 1
اللي هو المين على السيجما جذر 3، واللي هو بالضبط يطلع Q of 0.7577 minus Q of 1.15. من الجداول مع الكيو فانكشن اللي تكون موجودة تحت اليد ومعطاة بالسؤال نقدر نوجد انه طبعا 0.577 بالجداول لازم نشوف الاكس، فنشوف الاكس ماكو 0.577 عندي 0.55 0.6 و 0.577 اقرب شيء هي 0.6 فكيو اوف 0.6 نروح على الجدول اكس ندور على اكس تساوي 0.6 اللي هي هذه، فنوجد كيو 0.6 هي 0.274 فكيو اوف 0.6 is 0.274. طيب الكيو الثاني هو 1.155 اللي هو هذا، هذه الاكس هذا العمود للاكس ندور على ال 1.155 اللي هو هذا 0.125 اللي هو ممكن نختار 0.125 القيمة، الفرق بيناتهم راح يطلع لي 0.149 اللي هي المساحة بين الاثنين والثلاثة، لأنه طرحنا هذا ناقصا يعني هذا الجزء ناقصا هذا الجزء، التكامل مع هذا الجزء ناقصا هذا الجزء P of x greater than 3، وبالتالي نقدر نطلع ال probability بهذا الشكل من الجداول. هذه الجداول تكون معطاة عادة في السؤال وفي الامتحان، وشكرا جزيلا.